السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله. نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو، مرحبا بكم على فيديو جديد مع جولة مع السهام. اول حاجة كنبغي نبارك لكم العواشر، حتى الفيديو ان شاء الله غتشوفوه يا اما غيكون غدا رمضان ولا بعدو. المهم هذا هو اخر فيديو ان شاء الله غتشوفوه قبل من رمضان، ومن ديك الساعة ملي غيكون رمضان ان شاء الله يحل الله. واش مبروك عليكم بالصحة والسلامة ان شاء الله، وكل ما كتمناو بالصحة والسلامة واي حاجة زوينة ان شاء الله، والله يخليكم ليا. مرحبا بكم على فيديو جديد مع جولات مع السهام. اليوم جبتكم كما كتعرفوا دابا رمضان والعواشر، كلشي كيبغي الجليلبات، قفيطنات. كيجيو عندنا تبارك الله الناس، كنمشيو عند الناس، ضروري كنبغيو نشوفوا حله زوينة وبالاناقه واللباس المغربي اللي تبارك الله عليه لا يعلى عليه. اليوم جبتكم عند هبه كافتو شي حاجة اللي زوينة وعندها اثمنه جد مناسبة، عندها اثمنه مختلفة، انا غنوريكم وضروري مع ديك الاثمنه وغنلبس لكم ان شاء الله كما ولفتكم نوريكم الموديلات ملبوسين. الموديلات ملبوسين كيبانوا، حيت الموديلات ملي كيتلبسوا كيبانوا اكثر وكيعجبكم بزاف نلبس لكم. وكنشكركم بهذه المناسبة على التعاليق ديالكم ملي كنلبس لكم البلدي، كلشي التعاليق كيكونوا زوينين، الله يخطيكم عليا. واول حاجة كنبغي نوصيكم عليها هي les likes. بغيت هذا الفيديو ملي يتحط في الساعات الاولى ديالو بغيتكم تشجعوني les likes، لايكات لايكات لايكات. المهم هذا هو التباركه ديال العواشر ديالي، هي اللايكات في هذا الفيديو. المهم كنحماق عليكم وما نطولش عليكم قوة بلا بلا، ويلا نبداو الفيديو ديالنا ونشوفوا الجديد في التقليدي. كما كتشوفوا بديت لكم بهاد الجليبه هذه الزوينة. شوفوا لي هذا اللوين هذا، بالنسبة للناس اللي كيبغوا les couleurs fluo بحال هاد اللوينات، اما راه فيها d'autres couleurs انا غنوريهم لكم. لبست هاد اللون باش تشوفوا فيها هكا الكميمات، هما كاين بحال هكا، هاد la couleur كتبدل، يمكن لكم تلبسوه بحال هكا، كيف يمكن لكم تحلوهم كيجيو بحال هكا 3 كار، كتجي فيهم هاد الرشيمه هنايا كما كتشوفوا فصاله مخزنيه. توب كريب زوين كيجي طايح في اللبسه ديالو، qualité اللي زوينة، وكما قلت لكم الثمن مناسب. شوفوا لي الخياطة، الخياطة حتى هي زوينة وشي حاجة اللي نقية هابطة بحال هكا. شوفوا وفيها les tailles، بالنسبة للناس اللي كيلبسوا les tailles كبار كاين حتى ال double XL ياك. غنوريكم اللوينات اللي كاينين. بالنسبة للثمن ديال هذا الموديل، الثمن ديالو 300 درهم كما قلت لكم، اثمنه مناسبة و la qualité كما كتشوفوا. كاين هذا اللون هذا، هانتوما داخل فيه هذا ال rose هكا كيجي زوين. كاين هذا اللوين هذا حتى هو كما قلت لكم راه كاينين les tailles. وبالنسبة للناس اللي خارج قنيطره غنخلي لكم numéro التليفون، تواصلوا مع السيدة، واحد السيدة نوال اللي ظريفة وغزاله. مرحبا بكم كاملين عندها، غيعجبكم التعامل ديالها كيف ما عجبتني انا، اكيد غيعجبكم التعامل ديالها. وكاين هذا اللون هذا، وكاين بزاف اللوينات كاينين مازال غتجيبهم راه عندها. غير تبارك الله مع هذا الوقت هذا كاين طلب على هاد الجليبات ما كيبقاوش ليها. كما قلت لكم راه غيكونوا عندها هذا اللون حتى هو غزال. شوفوا لي ال bleu marine مع هاد la couleur هذه تجي زوينة. شوفوا هذه la taille ديالها double XL، وهذه اللي لابسه انا XL. هانتوما كما قلت لكم les tailles كبار راه كاينين. شوفوا راه كلهم فيهم double face في les manches. هانتوما الثوب اللي مخدوم اللي كيكون ال fluo اللي هنا كيجي بحال هكا. كما قلت لكم موديلات زوين والثمن 300 درهم. بالنسبة للناس اللي خارج قنيطره غنخلي لكم كاع les informations في صندوق الوصف، وغنخلي لكم numéro التليفون هنايا تواصلوا معاها. ودابا غنوريكم موديل اخر. كاين ثاني هاد الجليليبه هادي، شوفوا ليا فيها لوينات كيحمقوا والخدمة ديالها حتى هي مختلفة كما كتشوفوا. لبست لكم هاد اللوين باش يبانوا، الصراحة كاع اللوينات زوينين. هانتوما شوفوا دائما كنبقاو في الصاله مخزنيه، ودائما اي موديل قيس لكم فيه les tailles. نوريكم اللوينات اللي فيها، دائما كنبقاو في الموديل ديال 300 درهم. كاين هاد اللوين هذا، كاين هاد ال rose هذا، كاين هاد la couleur ثاني، ها هما داخلين فيها اللوينات. كما قلت لكم راه كاع اللوينات كيحمقوا تبارك الله. شوفوا ثاني هذا، كاين هذا بحال البيج ياك، داخل فيها هاد la couleur هادي، le noir شفتو. وكاين هاد la couleur هادي حتى هي غزاله، هانتوما شوفوا كما قلت لكم راه الثوب زوين. غير مع كانوا تبارك الله تباعوا لها الموديلات، ويلا علقاتهم غتشدوها وتصلحوها كتولي غزاله ما شاء الله. هانتوما شوفوا. وما تمشيو فين، غنوريكم موديل اخر مازال كاين جيبات فنين. غير بقاو معنا كما قلت لكم وشجعونا ب like ديالكم باش يوصل الفيديوهات لاكبر عدد ديال الناس، باش كلشي يستافد وكلشي يلبس جليبه ان شاء الله في هاد العواشر اللي زوينة وبثمن مناسب. ثاني هاد الجليبه هادي كما كتشوفوا كتجي رومية وخفيفة ديال هاد الوقت هذا. شوفوا كتجي فيها بحال هكا هاد الطريزه هنايا، وكتجي moitié moitié كما كتشوفوا. كيجي rappel ديال الثوب هنايا عاوتاني في الكميمات، وهنايا كيجي هنا كيجي موديل اللي مختلف، واللون ثاني كيجي بحال هكا، وفيها اللوينات وفيها les tailles، والثمن ديالها 300 درهم. نوريكم اللوينات اللي كاينين فيها. كاين هذا اللون هذا، كاين هذا بحال اللي قيست لكم، وكاين ثاني هذا كما قلت لكم 300 درهم. الموديل هذا شوفوا ليا تيجي بحال هكا، شوفوا كما كتشوفوا الثمن ديال هذا 600 درهم. كما كتشوفوا الخدمة ديالها هذه مخدومة، ها نتوما شوفوا الخدمة ماشي بحال الاخرين. ملي غتجيو المحل غتعرفوا الفرق، راه حتى هي زوينة. فيه بحال هكا الدونتيل هنايا في القبيب، ها نتوما كما كتشوفوا القب حتى هو، وكتجي بحال هكا بالحجار والعقيق هكا كتجي زوينة. وكاين ثاني هنايا الثمن ديالها 300 درهم. كاينين les tailles وكاينين اللوينات، نوريكم اللوينات اللي فيها. كاين هاد la couleur هادي، شوفوا راه les tailles كاينين. بالنسبة للناس اللي خارج قنيطره يسكرينيو الموديل ويصيفطوا لها par واتساب تفاهموا معاها. نتوما في اي مدينة توصلكم الجلابه ديالكم. هانتوما وكاين هاد اللوين هذا حتى هو، وكاين هذا، هانتوما راه فيهم les tailles كلهم نفس الموديل. ونوريكم مازال راه مازال باقي الموديلات، ما تمشيو فين. وثاني ندوزو لهذا الموديل هذا deux pièces، هو كيجي زوين فوقاني هكا بالدونتيل، كيجي باللوينات، ولتحت كيخدموا بال dégradé ديال la couleur، كتجي بحال هكا. هانتوما طريزه بحال هكا، تكون بحال هكا الطريزه عاوتاني هنايا والدريس وهكا كتجي هانتوما كما قلت لكم كتجي زوينة ومبدله. هانتوما فيها الفتيحه من القدام، والثمن ديالها 500 درهم. انا غنوريكم اللوينات اللي فيها. اللوينات اللي فيها ها هما، كاين هذا اللوين هذا، كاين هذا، وكاين هذا، كاين هذا. كما قلت لكم راه غنتبرعوا باللوينات والموديلات. كاين الموف، وكاين هذا ال pâle هذا تا هو كيجي زوين. كما قلت لكم الثمن 500 درهم. وكاين هذا الموديل هذا les promotions 250 درهم، حيت الثوب ديالو شوية غليظ، هو مازال يتلبس دابا. كما قلت لكم الثمن مناسب 250 درهم، الا بغيتو تستغلوا هذه الفرصة. باقي فيه شي لوينات، انا نوريكم اللوينات اللي في هذا الثوب هذا ديال 250 درهم. كاين هذا الشكل هذا، وكاين هذا، وكاين هذا الغوج هذا حتى هو زوين. شوفوا ليا حتى هو زوين اللوين ديالو، اللوين اللي داخلين حتى هو زوين بالعقيدات باللوان هكا. ودائما الكميمات كيكونوا حتى هما مخدومين. كما قلت لكم الثمن ديال هذا promotion بقى فيه غير شوية، ما كاينش quantité كبيرة، 250 درهم. شوفوا ليا منبت بالعقيق ثاني، هذا خدمة اخرى. هانتوما دائما كريب ديال كوريا، كريب اللي زوين. شوفوا ليا حتى la qualité ديال العقيق حتى هي زوينة. هانتوما الموديل اللي زوين واللوين حتى هو زوين، وكاين بزاف الموديلات. هانتوما الثمن ديال هذا الموديل 600 درهم. هانتوما كاين هذا الموديل هكا اللوينات بال dégradé، كاين هذا، كاين هذا، وكاين هذا اللون الثاني، كاين هذا. الكميمات حتى هما كيكون فيهم، وكاين هذا الفليو هذا. هانتوما بحال هكا الموديلات حتى هما زوينين. وكاين ثاني هاد القفيطين هذا ولا الفراشة، يمكن لكم تلبسوه ملي يكون جاي فاطر عندكم الناس، ولا نتوما غاديين عند شي حد تلبسوه بحال هكا تمشيو خفاف، تلبسوه تمشيو في الطوموبيل بحال هكا زوين كيجي. هانتوما كميمات كيجيو بحال هكا، شوفوا لي الطرز اللي فيه كيجي بحال هكا بالعقاد، كيجي حتى هو زوين وشي حاجة اللي هماويه. وفيه اللوينات كما شفتوا بحال هكا، كيجي خفيف زوين الصراحه. انا نوريكم اللوينات اللي فيه، راه فيه حتى les tailles وفيه اللوينات اللي غزالين كيحمقوا كاملين. هانتوما شوفوا لي هاد la couleur هادي مخدومة بالبرونز، شوفوا ثاني ال noir، عشاق الاسود ها هو شحال هي زوينه. كاين ال bleu marine كما قلت لكم، راه كاينين les tailles، كاينين les tailles كبار وكاين الصغار. الناس كيبداو من ال médium وقيله. ولكن حتى اللون ديال الطرزه حتى هو كيتبدل. ها نتوما كل لون والطرزه اللي فيه. كاين ثاني هذا وكاين هاد اللوين، والثمن ديالهم 400 درهم. كما قلت لكم قفيطين بحال هكا او فراشه 400 درهم، كيجي بحال هكا بالخدمه. ها نتوما كاين اللي بال Cartier، كاين بحال هكا les dorés، والكميمات كيجيو بحال هكا. وما تمشيو فين، كاين موديلات اخرين فنين غزالين بحالكم، و les likes ما تنساوهمش لينا. ويلا نشوفوا الموديلات. وكاين هذا الموديل هذا، هذا القفيطين الزوين اللي كيجي بحال هكا في اللبسه، كيجي بحال style ديال الغوب. هانتوما شوفوا كيفاش كيجي من التحت، والثوب اللي زوين كتجي طايح في اللبسه، واللوينات اللي فيه حتى هما كيحمقوا، راه فيهم les tailles اللي بغيتو كاينين. هانتوما شوفوا الخدمة كتجي بحال هكا في الصدر، الكميمات كيجيو بحال هكا زوين style ديالهم. كتجيب الحزام، بغيتي ديري الحزام كديريه، ما بغيتيش بالنسبة للسيدات اللي ما كيبغوش يتحزموا تخليها بحال هكا، كتجي blanche كتجي غزاله فنه. اصلا نتوما كلكم غزالات تبارك الله عليكم وكتحمقوا كاملين. ها نتوما شوفوا، وفيها اللوينات، انا نوريكم اللوينات اللي كاينين. بالنسبة لهذا الموديل ما بقاش فيه بزاف، بقاو ثلاثة البياسات، سارعوا كونوا من المحظوظات. ها هما باقي ثلاثة اللوينات. كاين هذا ال vert royal، شوفوا لي اللوين اللي داخل فيه، وكاين هذا اللي كيقولوا ليه الكاشيري هو هذا، وكاين هذا اللون اللي لبست لكم انايا. بالنسبة للثمن، الثمن كانوا ب 600 درهم وليكم دابا كيبقاو ب 500 درهم، حيت بقاو هاد ثلاث البياسات، ومازال كاين موديلات زوينين انا نلبسهم لكم حتى هما. العبايات في style المغربي كيجيو بحال هكا ولا قنيضرات، شوفوا كيجي بحال هكا، الفصاله ديالهم زوينة و deux pièces. شوفوا لي هنايا كيجي بحال هكا الخدمة، شوفوا القدام كيجي بحال هكا، والتحتاني sans manches كما كتشوفوا. كما قلت لكم deux pièces كيجي هابط بحال هكا، كتجي الخدمة ديالو زوينة وانيق في اللبسه حتى هو، تقدروا تمشيو تفطروا به انت حد، كيجي غزال ما شاء الله. ها نتوما وغنوريكم اللوينات اللي فيه. هاد اللوين هذا راه كاينين les tailles، ها نتوما كاين هاد اللون هذا وكاين هاد اللون ثاني كما كتشوفوا، كلهم deux pièces وكاينين les tailles كما قلت لكم. كاينه هاد la couleur هادي وكاين هاد البوردو هذا حتى هو زوين، ها نتوما. وبالنسبة للثمن 500 درهم كما قلت لكم، الثمن 500 درهم deux pièces. التحتاني كيكون بحال هكا sans manches، وهاد الفوقاني موديل اللي زوين وانيق، وكما قلت لكم الثمن مناسب. وكاين هاد الفراشة هادي، شوفوا شحال زوينة، كتجي خفيفة وكتجي فيها الطرز بحال هكا. غنقرب لكم باش تشوفوا، كيجي الطرز بحال هكا من هاد الجهة ومن هاد الجهة، كيجي زوين حتى هو. كيجي بالحزام، اللي بغات بحال دائما اللي بغات يتحزم يتحزم، اللي ما بغاتش كتبقى على راحتها. شوفوا الموديلات اللي غزالين وغتجي فيهم اللوينات، ها هما اللوينات اللي كاينين دابا ومازال غيجيو مازال. ها نتوما كاين هذا، كاين هذا، وكاين هذا، وكاين هذا اللي لبست انايا. الثمن ديالهم 600 درهم. وهنا كتكون النهاية ديال الفيديو ديال اليوم. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، وما تبخلوش علينا ب les likes وال partage مع اهل واصدقاء، والتعاليق ديالكم الغزالة بحالكم. كنحماق عليكم وكنحماق على اي واحد كيخلي ليا commentaire. تبارك الله عليكم كاملين، واش مبروكه بالصحة والسلامة وكل ما كتمناو. كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم ان شاء الله، وجيو زوروها السيدة ظريفة. وكما قلت لكم اي واحد داخل قنيطره وخارج قنيطره تواصلوا مع الرقم اللي غنخلي لكم هنا، وغنخلي لكم صندوق الوصف، وغنخلي لكم العنوان في اخر الفيديو. مرحبا بكم وبسلامه حتى الفيديو القادم ان شاء الله. بالنسبة للناس اللي غيبغيو يعرفوا العنوان، هذا شارع محمد الخامس كما كتعرفوا، هذا هو الفرج الاول ديال الخبازات. على اليمين كتبقى ال magasin ديال رانيا شوب، الا كنتو كتعرفوها راه هي هذه اللي على اليمين. هذا هو الفرج الاول ديال الخبازات، كتفوتوه كيبقى ال centre commercial الخبازات على يديكم اليمين، راه باين في البديه ديال الخبازات. ها نتوما غيبان لكم على يدي اليمين، راه هو اللي فيه الاحمر وال gris، ها هو هذا هو ال centre commercial الخبازات. كتدخلوا اليمين راه عنده شي جوج بيبان ولا ثلاثة. هذه هي الدخلة ديال الخبازات. وها هو المول، centre commercial خبازات، راه كاين وسط الخبازات. الدخلة ديال مالين dessert ها هي هنا، وها هو ال centre commercial خبازات. كتمشيو نيشان وكطلعوا يا اما مع الدروج ولا مع l'ascenseur. الا طلعتم مع l'ascenseur كتخرجوا من هنايا من هذا الباب، وها هو كتلقاو البوتيك حدا على يديكم اليسار، هبه كافتون. ها numéro التليفون، راه عندها جوج بيبان، عندها هذا الباب وغنوريكم الباب الثاني. الا دخلتوا من الباب نيشان طلعتوا من الدروج، انا غنوريكم الا طلعتوا من الدروج هو هذا. الا طلعتوا من داك الباب اللي وريتكم راه كاينين الدروج en face معكم هما هادو، كطلعوا عليهم كتلقاو ال magasin على يديكم اليسار. راه العنوان واضح وكل شيء باين.